السلام عليكم. يا صباح الفل. السمك الفيليه يا مقرمش من بره يا طري من جوه. تعالوا النهارده نعمله بتتبيله حلوه وجميله مع بعض. عندي هنا سمك فيليه مغسول ومتنضف. بتقطعيه بالحجم اللي انت عايزاه، انا بحب اقطعه بالشكل ده وبالحجم ده. عندي هنا بقى نعمله تتبيله كده مع بعض. هحط عليه هنا ليمون. السمك الفيليه ده عندي كيلو، هو كان كيس، فهو المقدار اللي فيه كان كيلو. احط عليه البهارات اللي عندي: ملح وفلفل اسود وكمون وشطه لو تحبي. واحط عليه توم مفروم. احط عليه هنا معلقه خل صغيره، وابتدي اقلب كله مع بعضه لحد ما السمك يشرب عندي من التتبيله دي كلها، يختلط بيه كويس جدا، وحابه ان التتبيله والبهارات تدخل في كل جزء من السمك بالشكل ده. هبتدي بقى احطه على جنب كده نص ساعه يشرب من التتبيله دي. هنا خلاص بعد النص ساعه حطيته في مصفى عشان ينزل الميه اللي عندي، انا عايزاه مفيهوش ميه خالص. هو بتتبيلته وبهاراته كده خد منها شرب منها كويس جدا، وبعد كده بحطه في مصفى ينزل ميه زياده. عندي هنا كوبايتين من الدقيق، بحط عليهم 3 معالق كبيرة من النشا، توم باودر وبصل باودر، كمون وملح وفلفل وشطة برضو لو تحبي. عندي هنا كمان حطيت معلقة كاري عشان تدي للسمك اللون الأصفر الحلو، وبتديله كمان طعم حلو قوي. عندي بقى اقلب الدقيق بكل البهارات كويس جدا. الكوبايتين الدقيق دول انا هقسمهم على طبقين. طبق هسيبه زي ما هو، والطبق التاني هحط عليه ميه اعمله زي عجينه خفيفه كده، انزل فيها السمك يشرب من التتبيله بتاعتها بالشكل ده، عشان مرجعش اعمل طبق تاني في دقيق واحط عليه بهارات من تاني ونقعد نلخبط بعض. لا، هو طبق معلقه كوبايتين دقيق بحط عليهم بهاراتي، وفي الاخر بقسمهم على طبقين. ابتدي هنا احط الميه بتاعتي بالتدريج، واحده واحده كده، شويه شويه صغيرين. انا مش محتاجاها تكون سايله قوي ولا يابسه قوي، تقريبا زي عجينه الكيك كده بالظبط، بحيث لما انزل فيها السمك تمسك فيها وتعمله زي غطا او كفر كده، يبقى حلو قوي مع السمك. عندنا الدقيق متبهر وفيه كل حاجه، ملح والبصل والثوم البودر، فيه كل حاجه، وفي النشا اللي هتديله قرمشه كمان من بره. شايفين هنا قوامه بقى عامل ازاي؟ زي عجينه الكيك كده، عجينه كريميه بالشكل ده. هبتدي هنا بقى اخد من السمك. انا بس محتاجه اجيب بس طبق او صينيه احط فيها. عندنا طبقين: طبق اللي فيه الدقيق وطبق اللي فيه الخليط بتاع الدقيق ولما زودنا على الميه. هجيب هنا صينيه اللي هحط فيها او طبق اللي هحط فيه السمك. انا محتاجه اعمل السمك كله مره واحده عشان احطه في الزيت، لان السمك ما بياخدش وقت، فمش عايزه اعمل واتبل وابهر وارجع احطه في الدقيق وارجع احطه في الزيت، هاخد وقت طويل. فهعمل كله مره واحده، وبعد كده ابتدي اقليه كله مره واحده، ما بياخدش وقت نهائي على النار. حطيته هنا في الخليط بتاع اللي هو الكريمي بتاعي دوت الدقيق بالخليط مع الميه، وبعد كده ابتدي احطه في الدقيق واغطيه كويس جدا بالشكل ده. خلينا نعمل كمان واحده مع بعض. بغطسها هنا في السائل الكريمي دوت، واخليها تشرب منه كويس جدا، وتعمل لها كفر حلو قوي، بحيث لما احطها في الدقيق تتغلف عليه وتغطيه كله وتمسك فيه بالشكل ده. لازم عندي تبقى متغطيه كويس جدا، ضغطه بسيطه بالشكل دوت، واتاكد انها متغطيه كلها. انا بس حابه بقى اوريكم 3 قطع انا عملتهم. هنخلص بقى الباقي ونرجع على التحمير. عندي هنا زيت، انا حطيت فيه شويه دقيق كده اما اجرب الحراره بتاعته تمام. انا عندي هنا الحراره بتاعتي وسط، ما وطتش وما علتش، انا محتاجه ان هو يستوي ويقرمش وياخد لون. عندي هنا الحراره وسط، ببتدي انزل فيها السمك بتاعي بالشكل ده. السمك الفيه ما بياخدش وقت نهائي على النار، يدوب. هنا ابتدى ياخد لون بقى كده خفيف، لون ده بقى محتاج اخد لون ذهبي. هبتدي هنا اقلبه على الناحية التانية. هنقلبه
لو لون ما عجبكيش بترجعي بس ياخد وش تحمير بنقلبه تاني، ما فيهاش مشكله خالص لحد ما يديك الدرجه واللون اللي انت عايزاه. بتقعدي تقلبيه كده على النار بيديكي وش ولون في التحمير، وبقى مديكي قرمشه كمان حلوه جدا. زي ما قلنا السمك الفيليه ما بياخدش وقت نهائي على النار. احتجت هنا ان انا اديله كمان، حسيت ان اللون محتاج يغمق شويه او ياخد عندي لون ذهبي كمان اكتر شويه، بقلبه عادي جدا لحد ما ياخد اللون اللي انا عايزاه. انا عندي هنا اللون ده بالنسبه لي مناسب جدا وحلو قوي. ابتدي بقى هنا ارفعه من على النار. الخلطه دي بتديله طعم حلو جدا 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 وكريسبيه جدا من بره. شايفين الشكل واللون حلو قوي. خلاص خلصنا. اتفضلوا معانا وبألف هنا.